السلام عليكم. انا اليوم جيت السوبر مارشي باش نتصدى الفوق بما انه الموسم ديال الفوق ونشارك معكم كل مراحل التنقيه ديال الفوق والتخزين ديالو. يلا خليكم معنا تبعوا المراحل دقت. بسم الله وعلى بركه الله. كنبداو التنقيه. اول حاجه كنحيد انا هاد العصا، حيد هاد العصا باش ما تبقاش ملون ديالي، وعاد كنبدا نقيه. من بعد كنشدو باش نقرب لكم الكاميرا، كنبقى نحيد له هذا الرويصات غير بشويه بشويه. وما الا جينا كاين اللي كينقيه بواحد الطريقه كيحيد له كاع القلب ديالو كامل، ولكن انا كنفضل هاد الطريقه واخا هي كتشد الوقت شويه ولكن ماشي مشكل. كنحيد له هادو كاملين. هو كيشد شويه د الوقت ولكن ما عندنا ما نديرو. كاين اللي كيشريه منقي ولكن انا كنفضل نقيه بيدي. كنحيد له هكا غير بشويه غير الحبه بالحبه، بالوريقه بالوريقه عفوا. حتى كنوصل لهاد المرحله هذه وكنخلح جانبا، عاود كنصوب الحبه الثانيه. يلا خليكم معايا حتى نستمر ونعاود نرجع لكم. ضروري انك تبدايها من جديد. نعاود حدا وحده. ها هو كيكحل اليدين ولكن ماشي مشكل. ها دغيا دابا تشوفوا دغيا كيرجعوا كما كانوا. كتبقاي دايره بقاي دايره باش تمشي منظمه. انا هكا كنقيه بعدا. كاين اللي كينقيه بوحده بوحده، انا حتى كنحيد له كلشي كنخلي له غير طريبيش كما كيقولوا، وعاد كنبدا ندوز للمرحله الثانيه. دابا ديال غير بيدي كيبدا سهل شي بحال في الاول. شتي هو كيدير الزبل بزاف، زبل اكثر منه. المرحله الثانيه والمهمه اللي كنحتاج لها لرنج اللي دابا راه متوفر، دابا راه كاين في الشجر بكثره. كنعصر تقريبا شي قيمه كاس العنبه. تقريبا هانت كاس ديال العنبه ديال الرنج، وكندير فيه واحد حيدوا هاد المعدن، وكندير فيه واحد نص معلقه ديال الملحه كما كتشوفوا. وداك الرنج اللي بقى لي كنديرو في شويه د الماء، كنديرو بحال هكا كنخليه جانبا. وعاد كنبدا التنقيه ديالي. دابا كنبدا التنقيه ديالي، كنحيد له هذا الرويس هكا. كيبقى لي هذا الشوك كنحشي الراس ديال الموس سكين
عفوا كنبقى نخدم بهذه الطريقه غير بشويه حتى كيتحيد لي الشوك كامل. وكنبدا عاود نقي من هنا بشويه، هذه شويه قاصحه شارفه هذه. كنحيد هذه الخضوريه، ضروري تحيدي هذه الخضوريه الا ما كطيبش في الطياب، ضروري تحيديها. وكنشللها في هذا الماء اللي وضعت مع هذا القشور ديال الرنج، وحداكم وحده اخرى. كنحيدوا هذا الطربوش كيف ما كيقولوا له غير بشويه باش ما ناكلوش في اللحم ديال القوق. كيبقى هذا الشوك غير بالراس ديال السكين، كنحشيوه هكا غير بشويه ونبقاو ندوروا القوق هكا حتى تحيد لنا هاد الشوك كامل. هانتوما كي كتشوفوا تحيد لنا هاد الشوك كامل. عاود كنشدو ونحيدو هاد الخضر هكا. حيت هاد الخضر كما قلت لكم ما كيطيبش. وكنديروه عاود في داك الماء كنشللوه به. عادو كنجيبو داك لارنج ديالنا نخوضو عاوتاني حيت الملحه بقات لتحت، كنخويوه في شي جبانه دجاج او دميكه او اللي كنتوفر عندكم. وعاد كنحيدوه من هذا الماء، كنبقاو نحطوه بحال هكا كيبقى لنا مزيان. يلا خليكم معايا حتى نكمل. دابا وصلنا للمرحله الثالثه. المرحله الثالثه اللي كناخذ فيها شويه ديال زيت المائده كنطلي بها هاد القوق ديالي. هانتي كيف كتشوفوا راه كيبقى بيض ها. وكنحطو كنستمر بالزيت. شتو كيبقى بيض. كنطليه كامل، طليه مزيان. كما كتشوفوا كنطليه بالزيت مزيان من الجهتين الداخل وبرا. الزيت غير زيت المائده. هانتي شوفوها كيبقى لونو ابيض ما كيكحلناش. كنستمروا نحاولوا نقطروه بشويه ديال الماء، كنطليوه نبقاو نطليوه بالزيت. هانتي راه يقدر يبقى لكم حتى 6 شهور عام، يقدر يبقى لكم الا كان عندكم كونجيلاتور كبير. اما ديال الثلاجه غير 6 شهور. بعد ما كملت نتوما كما كتشوفوا كنوضعها وحده هنا وحده هنا، وكنرد عليهم هاد الكاغيط باش كل وحده كتجيني بوحدها. كنخبيها هكا، كنحاول نلففها بالكاغيط. نتوما كما كتشوفوا باش ما يدخلهاش الهواء في الثلاجه باش ما تضيعناش. فشي بلاطو اللي يمكن لي يدخل لكم للثلاجه كتبقاو تستفوهم بحال هكا.
حتى كيجمدوا. عاد كنخرجهم نديرهم في بلاستيكه ما يتلاصقونيش. باش مزيان باش ما يدخلهاش. هذا هو القوق اللي صوبت معكم البارح، راني بيتو في الكونجيلاتور تقريبا ليله كامله. غنشوف دابا راه جمد، غادي نوضعو في بلاستيكات. نوضعو في هاد البلاستيكه باش فوق ما بغيت شي مقياس غنجبدو دابا ماشي مشكل. هما نمشي الميكا مزيان ديالي ونولي نوضعها في المجمد الكونجيلاتور. هاد الميكا من هذا نحاول نخرج منها الهواء اللي فيها ما يبقاش، وعاد نشدها مزيان ندخلها الكونجيلاتور. ها هو دابا ما بقاش فيها الهواء، ندخلها الكونجيلاتور. هذا هو القوق ديالي من بعد ما صوبته معكم كيف ما شفتوا في الفيديو، وبيتو في الكونجيلاتور ليله كامله. نتمنى ان هاد الفكره طبقوها وتعجبكم. وشكرا بزاف على التعليق ديالكم اللي كتحفزني، وبالتعليق ديالكم انا مستمره في هذه القناه. واللي غادي يدخل القناه ديالي اول مره نتمنى يدير ابوني ويضغط على الجرس باش يوصلوا كل ما هو جديد. وشكرا، الى حلقه مقبله ان شاء الله.